السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا
شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. اللهم زد رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا ما شاء الله. حدائق وأعنابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. بارك الله يا شيخ، بارك الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ. طيب. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. سبحان الله. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء
ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. سبحان الله. ما شاء الله يا شيخ. أسد. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. ما شاء الله. بارك الله في صوتك يا شيخ. بارك الله. ما شاء الله. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. بارك الله. اسن اسن. ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. سبحان الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. سبحان الله. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. ما شاء الله. أحسن. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت